السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو هذا غادي نهضروا على شراب ديال توبليكسيل. إلا عندك مشكل ديال القصبات الهوائية ومشكل ديال الكحة، فبالنسبة لهذا الشراب هذا مزيان للكبار وكذلك الصغار. الصغار ابتداء من عامين فما فوق. فبالنسبة للتوبليكسيل هذا مزيان للكحة إلا كانت سورتو ناشفة كما كتشوفوا، كذلك كيسرح مجرى ديال القصبات الهوائية. بالنسبة لهذا الشراب هذا متوفر في جميع الصيدليات، تكون فيه عبوة ديال 150 ml. بالنسبة لهذا الشراب هذا ديال توبليكسيل مزيان، يعني القصبات الهوائية كيصلح لنا مشكل ديال الصدر إلا كان عامر، وكذلك مشكل ديال الحلق، مزيان كذلك للسعال. فكما كتشوفوا هاد الأواني الأخيرة بزاف ديال الناس عندهم مشكل ديال الكحة، كذلك تيكون عندكم هم مشكل ديال لاغورج. فبالنسبة لهذا الشراب هذا مزيان ليهم صراحة، كيستعملوه تقريبا 3 حتى 2 المرات في اليوم. فبالنسبة لموانع استعمال هذا الشراب هذا أو هذا الدواء، الناس اللي عندهم فرط حساسية تجاه أي مكون من مكونات هذا الدواء، ولا مشكلة عندهم حساسية تجاه مكوناته. كذلك الناس اللي كيتبعوا مثلا أدوية ديال الاكتئاب مخصهمش بعدا يستعملوا الدواء هذا، ضروري من استشارة طبية أو استشارة طبيب. كذلك الناس اللي مثلا اللي عندهم مشكل ديال القلب والشرايين مخصهمش يستعملوا هذا الدواء هذا. كذلك المرأة الحامل والمرضعة ضروري من استشارة طبية أو استشارة الطبيب. هادو هما الموانع استعمال هذا الدواء هذا. فبالنسبة لهذا الشراب هذا ديال توبليكسيل، من مضادات الهستامين. هاد الأواني الأخيرة بزاف معظم الناس يعني عندهم مشكل ديال القصبات الهوائية، أولا مثلا الصدر ديالهم عامر، كما كنقولوا عامر بزاف صراحة. باش يعني يحيدوا داك المشكل، يعني يسرحوا مشكل ديال الحلق وكذلك ديال القصبات الهوائية، يستعملوا هذا الدواء هذا ديال توبليكسيل. وكذلك القضاء على السعال، وسيرتو في هذه الفترة هذه ضروري يشربوا شي حاجة دائما تكون سخونة، بحال مثلا يستعملوا أتاي بالزنجبيل. كذلك مثلا يشربوا شي حاجة اللي هي باش ديما تدفئهم. مخصهمش يعني يستعملوا شي حاجة تكون باردة، مخصهمش يعني يستعملوا الماء البارد ديال الثلاجة، ولا مثلا دوك العصير اللي تيكون بارد بزاف. يعني من الأحسن يستعملوا شي حاجة فيها يعني مكونات بحال مثلا الزنجبيل، مكون طبيعي بحال القرنفل. يستعمل القرنفل بكميات مخصناش يعني يفوتو 7 ديال الرؤوس ديال القرنفل باعتدال فقط. يعني بهاد المكونات هادو كنعاونو بهم في الصدر ديالنا وكذلك الحلق ديالنا، سيرتو في هاد الأوان الأخيرة تيكون واحد الجو اللي هو مبدل بزاف. ضروري يعني نستعملو هاد المسائل كل أي حاجة تكون طبيعية. كذلك نصيب واحد لاسوب اللي هي تكون سخونة ومزيانة، ميخصهاش يكون فيها هادوك المواد اللي غادي تأثر علينا. كذلك بحال مثلا هاديك السكنجبير، يعني نعملوه في الوصفات ديالنا فهو مزيان. وكذلك التومة نستعملوها فهي زوينة صراحة. هادو فقط مواد اللي هي طبيعية كتعاوننا على هاد المشكل ديال السعال، مشكل ديال الكحة بشتى أنواعها. وكذلك إلا عندنا مشكل ديال الحلق، كذلك حتى البصل ولا البصلة الماء ديالها فهو غني ومضاد للتأكسد، فهو زوين سيرتو في هاد الفترة هادي. البصل مثلا، البصل الماء ديال البصلة مع العسل
ولا ماء مع الليمون يكون سخون نشربوه بالليل إلا كنا غادي نعسو. فهو صراحة واحد الوصفة اللي هي زوينة بزاف. كذلك يعني من غير هاد الوصفات هادو، داكشي علاش يعني اقترحنا عليكم هاد الدواء هذا ديال التوبليكسين حتى هو جربناه، المواد اللي تيكونوا فيه مزيانين. هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد الفيديو هذا.